السلام عليكم الإخوان والأخوات، أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نكملوا في البروجي جيستيون دو كوميرسيال فورمولير داجو بون كوموند. اذا كما كتشوفوا الموديل هو هذا اللي جا عندي مصايب، دونك كيشبه الفورمولير ديال لاجو بون ليفريزون. اختلاف بسيط هو في الاسماء ديال لي شون، باسكو هذا مرتبط بلا طابل بون كوموند، وكذلك الديتاي ديالو مرتبطه بلا طابل ديتاي بي سي. هنا غيكون في ان شون كي النيميروطاسيون او الاي دي كي جينيرا اوتوماتيك، او عطاني 21 كيف العاده. هنا لا ليست اللي غيكون فيها لي فورنيسور، دونك من غنختار شي فورنيسور غيتافيشا هنا الفوق. دونك كما كتشوفوا ها هو الاسم كوم تيتر بيس مارك، كذلك الاي دي او النمره ديال البون كوموند هي ياخذها من هذا لو شون اللي هنا عندي. زائد انه يمكن له يعمر لو شون النيميرو دو بيس، يعني هاد لا كوموند اللي شرا بها شنو هي لا بيس اللي جات معها، واش فاكتور ولا بي ال ولا شي حاجه. الا كانت فاكتور مثلا يكتب شي نمره مثلا بحال اف شي رقم ديال الفاكتور، وهنا لو تيب دونك غتكون ليست ديغولونت اللي فيها اما فاكتور واما بون دو ليفريزون. دونك نختارو خليوها فاكتور، وهنا كاين لونغلي ديال ديتاي دونك اللي فين غيسيزي لي ديتاي ديال البي سي. اذا غيختار من هاد في لونغلي ديتاي غيختار لارتيكل باغ اكزومبل، غادي نكليكي على لارتيكل باغ اكزومبل، غادي نختار ايباد باغ اكزومبل. la quantité نديرو باغ اكزومبل C2 par exemple, et le prix hors taxe par exemple c'est 9500. donc dire entrée, donc les calculs qui génèrent automatiquement زائد total qui بان هنا الفوق. نزيد شي برودوي اخر، ناخذ par exemple شي ريفيرونس اخرى، par exemple ناخذ لا ريفيرونس ديال هذه مثلا ديال quantité c'est 3. donc le prix hors taxe c'est 7000. entrée فوالا كيجينيراو. بالنسبه لهذا هاد لا ليست راه هو لو سو فورمولير اللي صايبت من قبل من هذا الفيديو، هو سو فورمولير ديتاي بون ديتاي بي سي. دونك لو كالكول كيجينيرا هنا الفوق لو ريزولتا كالكول، في حالة ما فوقاش غيعطي ليرور، في حالة ما خلى لو شون فورنيسور خاوي او لو شون نيميرو دو بيس. بحال دابا نيميرو دو بيس غنمسحها، الا كليكي على فاليدي دونك غيعطيه لو ميساج essayez de remplir les champs fournisseurs et numéro de pièce. الا كليكا خصو ضروري يعمر هاد لو شون هذا باردون، دونك سي اف باغ اكزومبل اي نمره تكتبوا، ندير هادي مثلا النمره ديال لا فاكتور، ولا دات راه كتجينيرا اوتوماتيك دات سيستيم، سينو غيبدلها من هنا et donc يشونجي لا دات كيما بغا من الكالندري او يكتبها مانيوالمون في هاد لو شون دات. دونك سي جو كليك سور فاليدي غادي ستوكي هاد البون كوموند. دونك سي جو كليك سور فاليدي فوالا انا فاتح ديجا لا طابل بون كوموند، كتلاحظوا ها هي 21 زادت. دونك ها الريزولتا دو كالكول ديالها سي 40000 بالنسبه للأور تاكس والتيفيا وكذلك تي تي سي. اذا على بركة الله غادي نخدمو هاد ليكزامبل بازي سور هاد لا طابل بون كوموند، وكذلك الفورمولير اللي غنصايب دابا غنسميه اجو بون كوموند او بون كوموند. تري بيان، نمشيو لا باز دوني ديالنا. دونك غنمشيو اول حاجه لا طابل بون كوموند، غادي نزيدو فيها 3 د لي شون. دونك غنكليكيو عليها باليمين مود كرياسيون، دونك تحت من اوبسيرف بي سي غنزيد لو شون، خصني ستوكي هنا حتى التوتال ريزولتا توتال اش تي. دونك غيكون نيميريك، لو تيب ديالو نيميريك، وغيكون هنا باردون غيكون ريال سامبل باردون ريال دوبل. غادي نختار نزيد الشون اللي موراه سي توتال تي في numérique
réel double. آخر champ هو total TTC. هذا اللي غيستوكي le total TTC numérique, le type ديال numérique ou la taille c'est réel double. Très bien, غادي نسجل. غنمشي لافيشاج مود فورمولير باش نشوفو النتيجة. فوالا هو تزاد هاد الشون هذا، هاد لي 3 شون توتال اور تاكس تي في ا اي تي تي سي. نسيت واحد المسألة ما درتهاش، هو لو فورما. رجع لافيشاج مود كرياسيون. دونك بالنسبة لتوتال اور تاكس الفورما ديالو غيكون سي ستاندار. نحط كورسور عاوتاني توتال تي في ا، الفورما ديالو هو ستاندار. توتال تي تي سي فورما ستاندار. enregistré. نمشيو لافيشاج مود فورمولير. فوالا الفورما ستاندار باش كيعطينا جوج ارقام بعد الفاصله زائد لو سيباراتور ميلي. بالنسبه لهادو اللي قبل لي بون كوموند قدامي راه ما فيهمش الكالكول، حتى نديرو لهم واحد غنصايب واحد لا روكيت اللي غادي تستوكي ليا هاد لي زانفورماسيون ديال لي ريزولطا دو كالكول ديال لي طوطو بثلاثه اور تاكس و تي في تي تي سي. اما اللي غيتزادو جدادين خصهم يتزادو après la validation ديال بون كوموند في هاد لو شون، في هاد لي 3 شون. داكور. اذا على بركه الله غنصايبو الفورمولير. الفورمولير ما غنصايبوش من الاول، غادي ناخد الموديل ديال الفورمولير اجون بون ليفريزون. غادي اللي ما بغا يشوف كيفاش كيتصايب هاد الفورمولير يشوف الفيديو ديال الفورمولير اجون بون ليفريزون. دونك غيلقى فيه ديجا كيفاش صايبتو من الاول دو ا زد. ما ناخذ لو موديل لان كيشبه هاد الفورمولا غنصايب دابا. دونك غنكليكي عليه بوطون دروا على اف اجو بون ليفريزون. جو كليك سور كوبيي، بعد نكليكي عاوتاني في اليمين فيه نيت وندير كولي. نبدل الاسم ديال الفورمولير. دونك نحيد هذيك كوبي ونخلي هنا اجو بون ليفريزون غترجع اجو بون commande et je clique sur OK. بعد هو تكريا الفورمولا ما نفتحوش، نفتحو ديريكتومون بالمود كرياسيون. دونك كليكي عليه باليمين. اذا مود كرياسيون. دونك غادي نبدلو لي شون، غنزيد بعض لي شون اللي ما كاينينش. بالنسبه اول شيء غنبدا به هو لو شون هذا الاول، هذا الفوقاني. هادو لي زيتيكيت هادو اللي فوق غنبدل لهم الاسماء. دونك هادي بي ال غترجع بي سي. غادي نحاول نزيد نكبر شويه هاد لي زيتيكيت. هادي غترجع فورنيسور. دونك السميات غيتبدلوا فورنيسور. اونطري. نزيد نقص شي شويه. ليماج هادي نكليكي فيها وندير لا توش اف 4. دونك كليكيت فيها ودرت اف 4. دونك غنمشي لونغلي فورما، لا بروبريتي ايماج، نقط التتابع ديالها. دونك غنعيط على ليماج اللي كي كوريسبون هاد بون كوموند. كليكي على بيرو، عندي الدوسي سميتو ايكون، كليكي فيه دو فوا. دونك هيا ناخد هاد الموديل هذا بي سي واحد باغ اكزومبل اي اوكي. فوالا هي تبدلات. غادي نبدل عاوتاني كلكو فورمول. هنا باغ اكزومبل هنا هاد لو شون هذا كليكي فيه اف 4. دونك هذا سميتو تيتر اي دي بي ال. دونك كليكيت في هذا اللي فيه لا فونكسيون ان زد. نمشي لونغلي توت وغادي نسميه تيتر اي دي بي سي. بي سي. دونك الاسم غيتشونجا تيتر اي دي بي سي. عاوتاني غنمشي لو شون اللي تحت منه اللي مقابل مع فورنيسور نكليكي فيه غنسميه تيتر اف ار اس بلاصت. دونك اف ار اس بلاصت سي ال تي غنبدا اف ار اس. تري بيان. فوالا غادي نشوف باقي غنشوف اللي غنموديفيي. دونك نقص شويه من هاد لا زون هادي. تري بيان. بالنسبه لهاد ثلاثه لي شون ديال التوتال اور تاكس و تي في و تي تي سي راه عطيتهم اسماء. دونك الاسم الاول هو الاخر سميتو توتال اور تاكس، واللي حداه سميتو توتال تي في، والثالث سميتو توتال تي تي سي. ما نغيرش الاسماء، غنخليهم هما نفسهم. حتى العمليات ما نغيروش لان غادي نغير غير لو سو فورمولار غتبدل العمليه تلقائيا غتشونجا.
بالنسبه لدابا غندوز عاوتاني لهاد لي شون اللي عندي هنا. المهم راه باقي ناقصني شي شون على ما اظن، هو لو شون ديال يكون بعد لو شون ديال تيب نيميرو دو بياس، يكون مور لا دات، وهاد مود غترجع سميتها تيب بياس. دونك نبدل لي زيتيكات هما الاولين، هادي النيميرو دو بي ال غترجع نيميرو دو بي سي، هادي كليون غترجع فورنيسور، غنمسحها ونبدا فورنيسور حرف الاول ماجيسكول، دات غتبقى نفسها، تيب مود غترجع تيب تيب بياس، اسم هكا يرجع، و اوبسيرفاسيون غتبقى هي نفسها. كونترول اس بور انغيستري. غادي نزيد ان شون جديد بلا ما نبقى نرسمو، غنشد هذا الاخراني ديال اوبسيرفاسيون سيليكسيونيو بجوج هادو ليتيكيت و لو شون اللي مبقى معاهم، ندير كونترول سي بور كوبيي و كونترول في بور كولي، غيجي تحت منه. غادي نشد هاد لو شون هذا غنبقى بارك عليه وغنجرو فوق من لو شون ديال بياس او تحت من الشون ديال دات هكاك. دونك ها هو جاني هنا تا هو تانتيغرا معاهم في لو طابلو. دونك غادي نبدل له الاسم، هاد اوبسيرفاسيون هادي غنردها نيميرو بياس اونطري، نسجل كونترول اس. غنبدل الاسماء ديال لي شون هما الاولين باش ما ننساش. بالنسبه للشون كي كوريسبون نيميرو دو بي سي هذا الانديبوندون، لا توش اف 4 ديال لا فيت بروبريتي ديجا خارجه. اذا غنمشي لونغلي توت، غادي ندير لو نون سي بلاصتو تي اكس تي اي دي بي ال، غنردها تي اكس تي بي سي اي دي بي سي اونطري. الشون اللي تحت منه ديال فورنيسور غنكليكي فيه. اول شيء غادي نبدا به هو الاسم توت انه تي اكس تي اي دي سي ال تي غترجع اي دي اف ار اس يعني فورنيسور. وغنمشي لونغلي دوني باش نعمرو بلي دوني ديال الفورنيسور، هذيك لا ليست غتعمر بلي فورنيسور. اذا في لونغلي دوني توجور في هاد لو شونج اللي سميتو تكست اي دي اف ار اس، غنمشي سورس دو كونترول. ديجا هو معيط على لي دوني ديال لا طابل كليون، الا شفتو هنا تي كليون، خصني نمسح هاد لا لين هادي ديال كونتوني وغادي نرجعها. غنعاود نعيط على لي دوني ديال لا طابل فورنيسور، كليكي على نقاط التتابع، انا غنختار لا روكيت باردون لا طابل تي فورنيسور، كليكي فيها دو فوا ونفيرمي هاد لا بوط دو ديالوغ. لي شون اللي غنختار الاي دي اف ار اس و نو اف ار اس و لو تري، غادي نحط كيرسور في لو نون ديال تري ديال نون فورنيسور، غندير كرواسون صافي. غادي نكليكي على البوطون فيرمي هو من الجناب وندير وي بور انغيستري سيت روكيت. هذه هي اللي كتعطيني هذيك لا ليست دي رولونت. انا نوريكم في اللي ديجا اللي عندي مصايب اجوت بون كوموند. دونك هاد لا ليست اللي كتكون هنا اللي كيكون فيها فورنيسور، دونك هي هادي. دونك عمرتها دابا. دونك كيلكو بروبريتي يمكن نبدل في هادي، دونك ما نحتاجش. غادي نمشي باش كتذكير كنمشي لونغلي فورما. هادي خصها اول حاجه تكون زون دو ليست دي رولونت. الا كان زون دو تكست بغيت تحولها زون دو ليست دي رولونت، ديما كتكليكي عليها باليمين كدير رومبلاسي باغ، كتختار زون دو ليست دي رولونت. من هنا كتعطيك هاد لونغلي دوني فيها الكونتوني، دونك كتعيط على الكونتوني المحتوى ديالها باش غتعمرها. فورما درت نومبر دو كولون خصها تكون جوج، لان انا اختاريت جوج ديال لي شون في لا روكيت، الاي دي اف ار اس و نو اف ار اس، و لارجور زيرو بالنسبه للاي دي باش ما كيبانش، وبالنسبه البوان فيرغول بالنسبه للنو درت 5 سنتيمتر. تري بيان. لا دات لو شون الثالث ديال لات كي فيه وهذا. دونك غنبدلو نمشي لونغلي توت، غادي نبدلو الاسم تكست تكست غنخليها دات بلاص بي ال غنردها بي سي. اذا داك بي ال كترجع سي
اونطري. الشون نيميرو دو بياس هذا بالنسبه لا دات بلاتي قبل ما نمشي لا دات ولا مشيتو لونغلي دوني درت فيها واحد لا فورمول ايغال دات قوس مفتوح قوس مسدود، هذه باش كتعطيك لا دات دوجوردي او لا دات سيستم. اذا لما درتيهاش غيخليها لك خاويه وصافي. خلي ديما لا دات كتخرج باغ ديفو لا دات سيستم، دات ديال اليوم كما شفتوا في الفورمولير اللي عندي ديجا مصايب. ها هو الفورمولير اللي عندي مصايب. اذا ها هي لا دات دوجوردي كتخرج هنا، ها هي 3/6/2020. تري بيان. نرجعوا ليكزامبل ديالنا. دونك صافي هادي كملناها. نمشيو عاوتاني لو شون نيميرو دو بياس كليكيو فيه. دونك غنمشي لتوت نطلع شويه الفوق بلاسانسور غنعطيه اسم. دونك هنا اسم غنسميه تيستي نوم بياس. هادي باش كتستوكي النمره ديال باش شريتي، يعني واش شريتي بفاكتوره غتكتب النمره ديال الفاكتوره، الا كنتي شريتي غير بالبون ليفريزون عطاوك غير البون ليفريزون، اولا حنا كنقولوا له البون الا عطاوك البون مثلا ديال باش شريتي، دونك كتعمر هذاك النمره ديالو باش كتستوكي تيستوريزي هذوك لي الوثائق اللي شريتي بهم، يعني ارقام ديالهم ايتترا. دونك تكست نو بياس. دونك هنا تاكدوا لان عندي هنا الفورما بورسونتاج، ما خصهاش تكون بورسونتاج. دونك الا جينا هنا الفورما هنا خصها ترجع مثلا خاويه باغ اكزومبل الفورما ما كايناش، اولا ندير مثلا فورما سوبيريور باش نسجل ديما الحروف اللي كانوا شي حروف كتبتو مينيسكول يكتبوا بالماجيسكول. فورما سوبيريور، الفورما سوبيريور كتعني الحروف كاملين غيتحولوا بالماجيسكول. تري بيان. تيب دو بياس هذه حيت الاختيارات ديجا عندي، هي ديجا تيب بياس. غنمشي اول شيء غنمشي لو شون لونغلي توت غنبدلها تكستي تيب بياس اونتري، وغنمشي لونغلي دوني باش نعمرو. دونك ديجا عندي فيها هذاك المود ريغلومون اسبيس شيك كريدي، غادي نحيد هادشي كامل اولا نكليكي هنا نيت ونكليكي على نقاط التتابع، كتعطيني هاد لا زون هادي كنمسح هادشي كامل وكنبدا نكتب مثلا نكتب باغ اكزومبل فاكتور ونرجع ستار اونطري. المود التيب الثاني هو بون دو لي فريزون. بغيتي تخرج بشي قيمه باغ ديفو غتبدلها من هنا فالو باغ ديفو غتردها مثلا فاكتور، اغلب الحالات غادي تشري بفاكتور. اذا الفاكتور هي لا فالور اللي كتخرج، يعني في حاله ما فتحت الفورمولير من اول مره او جديد كيعطيني بار ديفو لا فالور فاكتور. جو كليك سور اوكي. ها هي ديجا عندي مصايبه في ليكزامبل اللي مصايب، ها هي كتخرج باغ ديفو فاكتور، ها هي تيب فاكتور. هذا كيعني بان يمكن نموديفيها ببون ديفريزون. داكور. نرجعو ليكزامبل ديالنا. بقالنا اوبسيرفاسيون غنمشيو لونغلي توت. دونك لوبسيرفاسيون هي اللي فيها الفورما بورسونتاج، دونك خصنا نحلو هذا المشكل هذا. اذا تكستي اوبسيرف بي ال غادي ترجع بي سي، سي في الاخر سي ماجيسكول. هاد البورسونتاج نمسحو صافي نخليه خاوي. الفورما بورسونتاج رجعتها خاويه مسحتها. تري بيان. غادي نسجل دابا غن اوتوماتيزي هاد لي ماكرو ديالي، يعني من غيفتح هو الفورمولير خاص النمره ديال البيسي تخرج تلقائيا. اخر رقم الرقم السيري يعني الاي دي اللي غيتافيكتا نيميرو اوتو اللي غيخرج من بعد اخر بون كوموند كاينه. داكور. اذا عندنا حنا الا مشينا في ليكزامبل اللي عندنا ديجا عندنا الا مشينا لا طابل بون كوموند عندنا اخر رقم هو 20. اذا من غتزاد وحده جديده خاصها تخرج 21 هنا غتزاد هنا في لاطا. وقلنا المشكل لان هذا الفورمولير غيكون فيه فورمولير وسو فورمولير خاصهم يكون بيناتهم اون خاص حتى يتستوكا البوند كوموند الرقم ديالو
في لا طابل بون كوموند عادي يمكن نسيزي الديتاي ديالو، يمكن نعمر الديتاي ديالو. اذا مي قبل ما نمشي ندير هاد العمليه هادي خصني اول شيء نرجع الفورمولار ديالي، ننتقل عاوتاني لونغلي اللي ما بدلش، لونغلي الثاني هو ديال الديتاي. دونك غنكليكي في هاد لونغلي هذا، لا فيلد بروبريتي غندير F4. اذا في لونغلي توتس لا ليجوند ديالو ديتاي بي ال نردا ديتاي بي سي، نردا سي باش كيتبدل ليا لو تكست ديالها ديتاي بي سي. هنا ما تنساوش ملي كنكليكي على بون كوموند ديتاي بي سي باردون كيعطيني لو فورمولار او سو فورمولار دي ديتاي دو بون ليفريزون، هذا لا خاصو يعطيني البون دو كوموند اللي صايبتو في الفيديو اللي قبل. اذا اول شيء غنكليكي هنا في لو فيد، ومن بعد نكليكي على هذا الفورمولار هنا من هاد البلاصه هادي فين كاين لا ريغل كيت انكادرا بلورانج. في لا فوي دو بروبريتي ديالو كاين هنا لونغلي اللي سميتو، او نمشي لونغلي بوتيتر تختار لونغلي دوني او لونغلي توت، كاينه اوبجي سورس سميتو اس اف ديتاي بي ال، غادي نرجعها اس اف فورمولار ديتاي او سميتو فورمولار اس اف ديتاي بي سي. انا بدلتها او تبدل دابا رجع ليا بون دو كوموند. دابا خصني ندير لا ليزون، قبل ما ندير لا ليزون خصني نبدل الاسم. الاسم ديال الفورمولار باقي مسجلو باسم بي ال او في الاخر ديالو كاينه بي ال، غادي نحيد هاد ال ونرد بلاصه سي اونطري باش يتبدل لي الاسم. الوغ غنمشي لونغلي دوني، غادي نلقى شنو هي لا جوانتور ما بين هاد الفورمولار ديال الانفورماسيون اللي ما تنساوش بان هنا راه ديجا كاينه لي شون. هذا هو الكلي بريمير اللي سميتو تيكستي اي دي بي سي، خاصو يتربط، يعني لا ليزون تكون لا جوانتور، الربط خصو يكون ما بين تيكستي اي دي بي سي ديال هاد الفورمولار اللي انا فاتحو دابا اجو بوند كوموند مع لو شون الكلي بريمير ديال هذا ديال ديتاي دو بوند كوموند، هو لو شون كوريسبوندون هو هذا اللي سميتو اي دي بي سي، سميتو اي دي بي سي. اذا نرجع الفورمولار من هنا نكليكي عليه من هنا اولا نكليكي هنا الفوق بحال هكا كيت اونكادرا، هكا راه غلط، خصنا نعاود نكليكي في لو فيد ونعاود نكليكي على الاطار هكا فوالا باش يطلع لي هنا الاسم ديالو اس اف ديتاي بي سي. اذا ما طلعلكش قلب عليه من هنا من لا ليست واختاروا من هنا وحسن. الوغ هنا عندنا الشامبير، الشامبير هو الاخر اللي سميتو تيكستي اي دي بي سي ماشي بي ال، نبقى مسجل ديال البون ليفريزون. هادي غنردها سي اونطري، وهادي غترجع اي دي بي سي هو هذا سميتو اي دي بي سي، دونك هادي ترجع سي اونطري. دونك صافي لا جوانتور هي دازت، غادي نسجل دابا. غنكري ليفينمون الاول، خاصها تسجل لا روكا، تسجل البوند كوموند هو الاول، هذاك الرقم خصو يتسجل باش يمكن ليا نكري الديتاي ديالو. اذا غنكري الروكيت داجو اللي غيبقى تزيد ليا النيميرو ديال تسجل ليا النيميرو ديال النيميرو ديال البوند كوموند. اذا غنمشي لونغلي كرياسيون دو روكيت، لا طابل اللي غنختار هي بوند كوموند، ما نحتاجش غندير فيرمي لو فيرم. غادي ندير هنا البوطون اجو، كليكي على لو تيب روكيت اجو، فين غتاجوتي لي دوني غنختار لا طابل سي بون كوموند، جو كليك سور اوكي. لي شون اللي غادي ناجوتي ليهم لي دوني هنا غتخرج لكم واحد البارامتر سميتو اجوتي ا، غادي نختار من لا ليست، هما هادو لي شون ديال لا طابل بوند كوموند. اذا غنختار اي دي بي سي، الشون الثاني هو اي دي اف ار اس، الشون الثالث هو دات بي سي، الشون الرابع يمكن تزيدو يمكن ما تزيدوش، ندير نيم بياس ماشي مشكل، تيب بياس، الشون الاخر هو اوبسيرف بي سي. اوبسيرف بي سي هذاك التوتال ما نحتاج حتى يعمر حتى من بعد يموديفي. اوبسيرف بي سي دونك شنو هما لي شون كوريسبوندون، غادي نكليكي باليمين في لو شون في البارامتر شون، كليكي باليمين كريي، يخرج ليا جينيراتور
d'expression غادي نعيط عليه منين غنجيب هذا لو شون كوريسبوندون منين غنجيب فين منين غنجيب لا فالور ديال اي دي بي سي غنجيبها من هذا الفورمولير اف اجو من هذا وهذا نشوف هذا اللي ديجا عندي مفتوح ها هذا اللي مفتوح هذا اللي مصايب غنجيبها من هذه النمره هذه اي دي بي سي هذا سميتو تيكستي كنا سميناه تيكستي اي دي بي سي وهذا تيكستي اي دي اف ار كل واحد عنده السميه ديالو اذا غنمشيو لبي دي بروجي فورمولير شارجي دونك هو اللي نيت اجو بوند كوموند دونك غنقلبو على تيكستي اي دي بي سي كليكي فيه دوج مرات اذا باش ما نبقاش نعاود هاد العمليه كندير تنسليكسيوني وكندير كونترول سي بور كوبيي غنحتاجو من بعد غندير اوكي هذا هو الشون كوريسبوندون غنمشي عاوتاني اي دي اف ار اس نفس الشيء كليكي باليمين كريي غندير كونترول في وغادي نمسح وغيطلعوا ليا دونك سميتو اي دي اف ار اس ها هو اوكي بوطون دروا عاوتاني في دات بي سي كريي كونترول في بور كولي ديك لا سانتاكس اللي كتبت دونك غنقلب على لو شون دات بي سي ها هو اختاروا بدوبل كليك نيم بيس نفس الطريقة كونترول في تيكستي نيم بيس هي خرجت تيب بيس بوطون دروا كريي كونترول في دونك تيب بيس كنختارها بدوبل كليك بقى لي اخر شون هو لوبسيرفاسيون كريي كونترول في تيكستي observe بي اوكي بعد غادي نسجل هاد لا روكات غنكليكي على انغيستري دونك الاسم غنسميوها ار اجو بي سي ار تيري 8 اجو تيري 8 بي سي جو كليك سور اوكي صافي لا روكيت راه عندي خدامه خصني غير نديرها مع لا ماكرو ديال الفورمولا جو كليك سور فيرمي غادي نرجع الفورمولير ديال اجو بوند كوموند ديجا عندي مفتوح اذا لا ماكرو غادي دار لهاد الفورمولير هذا يعني في مي تفتح الفورمولير خصو يكريي اجوتي هاد لي دوني هادو اللي مسجلين في هاد لي شون هادو اللي كاينين في لونغلي انفورماسيون هاد لي شون كاملين اذا غادي نكليكي في لا فوي دو بروبريتي اف 4 غادي نختار هنا من لا ليست في بروبريتي سي فورمولير اول شيء غادي نمشي لونغلي توت باغ اكزومبل هنا مكتوبه لا ليجوند بون نوفو بون ليفريزون غنبدلها نوفو بون دو كوموند ضروري تبدلوا العناوين نوفو بون دو كوموند غادي نمشي لونغلي ايفينمون وغادي نلقى واحد ليفينمون سميتو سور اوفرتور راه كنت ديجا مصايبو انا في الفورمولير اللي كان من قبل بوند ليفريزون نقط تتابع غادي نبدل اول شيء غنبدل شنو كيدير هاد العمليه يعني من غتفتح الفورمولير غادي يكبر لا فونيتر هي لاكسيون اغروندير كنت ديجا صايبتها من بعد غادي ستوكي لانفورماسيون في واحد لو شون سميتو تيكستي اي دي هادي بال غترجع دونك غنمسح هادي كامله غنرجعها تيكستي اي دي بي سي هذا هو لو شون اللي غيستوكي فيه الرقم منين غيجيب هذاك الرقم ديالو غيجيبو من لا طابل بون كوموند انطلاقا من لو شون اي دي بي سي هنا عندنا هاد لي زانفورماسيون ديال بال دونك غنحيدهم انطلاقا من لا فونكسيون ماكس دوم هي اللي غتشيرشي ليا على اخر شون دونك هنا ترجع ال غنردها سي ديال اي دي بي سي اخر رقم ديالو منين غيبحث يعني اكبر رقم غيجيبها من لا طابل بون كوموند دونك هنا الدومين هو كوموند دونك غادي نبدل غير الاسماء ديال وغيضيف ليها رقم واحد بلس ان يعني مثلا نلقى 20 غيزيد عليها واحد غتولي 21 في حالة ما كانت لا طابل خاوية غادي يعطيها لا فالور باغ ديفو
si c'est nul, donc la fonction il y a la fonction nz غادي تكومباري الا كان لي دوني عامرين في لا طابل بوند كوموند غادي تنفذ الامر ديال ماكس دوم ولا كانت لا طابل خاويه غادي يعطيها القيمه باغ ديفو هي واحد، يعني الرقم البدايه هو واحد. اذا شنو غيدير من بعد؟ غادي يمسح لي زافيرتيسمون وغادي اكزيكوتي لا روكيت اللي صايبتها دابا اللي سميتها ار عقلتو عليها ار اجو بي سي. دونك غنكليكي هنا في لا ليست سميتها ماشي بي ال اجو بي سي. تري بيان، غادي نسجل وغادي ندير فارمي وغادي نسد هاد لا في دو بروبريتي. غنزيد عاوتاني واحد ليفينمون اخر غنبدل، هو ليفينمون ديال لا ليست ديال فورنيسور. دونك لا ليست فورنيسور اللي كليكيتي فيها هادي راه فيها واحد ليفينمون، هادي ندير اف 4 ايفينمون سميتها ابريماج، يعني فين ما تموديفي هاد لا ليست خاصو دابا بحال مثلا هادي اللي مصايبه عندي فين ما نموديفي هاد لا ليست فورنيسور. دونك غادي نختار مثلا هاد لا زون هادي اللي مكتوبه فيها فورنيسور اللي مقابله معها غادي تافيشا لا فالور اللي اختاريتي هنا. بحال دابا انا نختار دي 3 هيا بانت هنا، يعني ابري ميزاجور ديال هاد لو شون هذا غادي افيشي ليا هاد لا فالور ديال هاد الفورنيسور اللي سيليكسيونيتي. اذا غنرجع لابليكاسيون ديالي. دونك هنا كليكيت في هاد لو شون اللي سميتو تيكستي اي دي اف ار اس، ديجا عندي ليفينمون ابريماج ديجا مصايب بوين دو سويت، كنبدل غير لي زون. دونك هنا سميتو ليليمون تيتر كليون، هذا ما كاينش، هذا كاين في الاخر فورمولير البون ليفريزون. غنختار تيتر اف ار اس اللي كنت ديجا سميتو وغنبدل الاسماء ديال لي شون. هنا غادي نستعن بلا فونكسيون ريج دوم، غادي تبحث ليا على الاسم ديال الفورنيسور. لا فالور اللي غنبحث عليها هي لو نون فورنيسور، هنا ماشي لو نون كليون، اسم لو شون هو نون اف ار اس. بدل منين غادي تبحث عليها من لا طابل فورنيسور، الدومين هو تي فورنيسور، كنبدل هنا غير الاسماء والشرط خاص يكون تيكستي اي دي سي ال تي بلاصه سي ال تي غادي يردوها اف ار اس. دونك الاسم ديال لو شون كوريسبوندون هو اف ار اس كيساوي لو شون قيمه ديالو اي دي اف ار اس، هذا كاينه في لا طابل فورنيسور. فوالا غادي نسجل وغندير فارمي وغادي نعاود نسجل. قبل ما نمشي ندير شي حاجه اخرى خصني ندير اكسيون ديال البوطون انولي. دونك بوطون انولي غنصايبلو لا ماكرو ديالو او لا روكيت ديالو اللي غتسوبريمي ليا، حيت ملي كنكليكي على دابا هنا عندي 22 انا الا مشيت لا طابل هذا اللي مصايبه عندي بوند كوموند غنلقاها هياك. اكتواليزي هاد بوند كوموند هي تسجلت 22 هي كما كتشوفوا، ولكن ملي كدير انولي راه كيسوبريمي. انا ندير انولي هي بانت سوبريمي، الا اكتواليزيت هي ما بقاتش. اذا خصو يسوبريمي ليا هاد الكوموند اللي انا فتح اللي تكريات. اذا خصني نكري لا روكيت ديالها انطلاقا من لونغلي كريي نمشي لا باز دوني ديالي création de requête. C'est une requête de suppression basée sur la table bond commande. On va T bond commande. On va la clé primaire IDBC. On va نبدل le type de requête mais le fort on dire suppression. إذا شنو خصني ندير أنا؟ غندير la jointure critère IDBC ديال هاد لا table commande كيساوي IDBC ديال هاد الفورمulaire ديال ajout de bond commande. Donc غنعيطو عليه من critère bouton droit créer. Donc غنجيبوه من BD projet formulaire chargé ajout de bond commande. Donc la clé primaire هي txt idbc. La clé primaire ديال هاد الفورمulaire هو txt idbc. اوكي هاد لا روكيت دو سوبريسيون غنسجلها
cliquez sur enregistrer, R supr ajout BC. يعني كتسوبريمي لاجو ديال BC اللي انت اصلا ما ضفتيهاش انت، لان تضاف في المساله ينفو تفتح الفورمولير هي كتضاف تلقائيا. دونك جو كليك سور اوكي. دونك غادي نفيرمي هاد لا روكيت وغنمشي للفورمولير ديالي وغنقلب على البوطون انولي. ها هو بوطون انولي. دونك ندير F4 ديالو. دونك ديجا فيه واحد ليفينمون سور كليك، ايفينمون كنمشي لايفينمون سور كليك، نقاط تتابع ديجا مصايب. غادي نبدل حاجه وحده اللي غنبدل هي الاسم ديال لا روكيت. دونك هنا اوفرير لا روكيت، يعني لاكسيون اللي كدار في الاول كيحيد لافيرتيسمون ديال لا روكيت، هاد لافيرتيسمون كيدار نو. لاكسيون الثانيه هي اوفرير روكيت، اسم ديال لا روكيت غنبدلها من لا ليست هنا، هي اللي صايب دابا اللي سميتها ار اجو بي سي. دونك نبدلها من هنا، ومن بعد كيفيرمي لك لا فونيتر، يعني كيسد لك هذيك لا فونيتر اللي انت فاتح. كنسجل جو فارم. دابا غنتيستيو الفورمولير ديالنا، غنسجل حتى هاد الفورمولير، غادي ندير مود فورمولير. فوالا ها هو كيعطيني النمره ديال البي سي، ها هي 21. دونك الا مشيت بدلت الفورنيسور، اختاريت شي فورنيسور كيما كان، دونك ها هو كيبان هنا الفوق. دونك ها هو دازت ليفينمون ابريماج ديال هاد لا ليست. هاد البي سي راه ديجا تسجل، الا درت انولي راه غادي تلغى. نتاكدوا، انا نشوف هذه هي لا طابل بوند كوموند ديجا عندي مفتوحه. ندير اكتواليزي، ها هي 21 تسجلات مؤقتا، ها هي 21 خاويه ما فيها لا فورنيسور لا والو. اذا الا دار انولي ولا درت اكتواليزي ها هي تمسحت. تري بيان. دابا غادي نديرو البوطون موديفي. بالنسبه لموديفي نفتحو الفورمولير ديالنا اف اجو بوند كوموند مود كرياسيون. قبل ما نمشي ندير البوطون موديفي غادي نتاكد هاد الفورمول اللي عندي هنا، نمشي للديتاي دو بي سي. تعرفوا بان هاد لو شون هذا اللي عندنا الفوق اللي ديال التوتال راه كيجيب لانفورماسيون ديالو من هاد لو شون ديال التوتال اللي كاينه في هاد السو فورمولير اللي سميتو ديتاي بي سي. دونك يجيبها من هذا. هذا شنو سميت هاد لو شون هذا؟ F4 سميتو تيكستي اور تاكس. الا مشيتي هنا كليكيتي هنا درتي F4 غتمشي لدوني سورس كونترول نقاط تتابع. اذا درت لا فورمول ان زد باش كان افيشي اون انفورماسيون سولون واش لا كانت لانفورماسيون عامره غادي تخرج واحد النتيجه، الا كانت خاويه تدخل بلاصه زيرو. دونك درت هنا زيرو، اذا هو ديجا صحيح. دونك كيجيب لي من اس اف ديتاي بي سي بوان فورمولير، كيجيب لي لا فالور ديالو من تيكستي اور تاكس. اذا صحيح. اذا واخا بدلت شونجيت الاسم ديال هاد الفورمولير هذا سو فورمولير راه تبدلوا لي هادو كاملين، هادو حتى بالنسبه للتوتال اور تاكس وبالنسبه للتوتال تي تي سي. اول شيء غادي نمشي نكري لا روكيت الميزاجور اللي غادي تستوكي ليا لا ميزاجور الا موديفيت لانفورماسيون ولا شي حاجه. دونك خصو يدير ليا لا ميزاجور. دونك غادي نمشي لونغلي création de requête. دونك غادي نختار لا طابل بوند كوموند، ميزاجور غدير لا طابل بوند كوموند. لي شون كاملين غادي نختارهم، غادي نحاول نكبر هاد. دونك غنكليسيهم كاملين، نكليكي على اي دي بي سي، ندير شيفت، نبقى متكي على شيفت ونكليكي على توتال تي تي سي باش كيتسيليكسيونو كاملين. كنجر واحد فيهم بحال اي دي بي سي نحطوه هنا مثلا. دونك كلهم كيتحطوا هنا. اذا شنو هو خصني نبدل تيب دو روكيت بعد ما خديت لي شون كاملين. تيب دو روكيت هنا سميتها ميزاجور، عرضها ميزاجور، كليكي فيها. دونك الاي دي بي سي غتزاد لكم واحد لا لين فيها ميزاجور اي كريتير. الاي دي بي سي ما كنديرلوش الميزاجور لانه هو تيتسجل بار ديفو، لان في الروكيت داجور راه سجلاتو. اذا باش هو غيدير لك الميزاجور غيدير لك ميزاجور اونيكمون ديال هاد الاي دي بي سي اللي هي مفتوحه.
اذا خصني نمشي للكريتير باش يفلتري ليا هاد الاي دي بي سي. يجيبها منين؟ لا فالور ديالها غنجيبها من الفورمولار ديالي، فورمولار اللي انا ديجا فاتحو سميتو اف اجو بون ليفريزون. لو شون كوريسبوندون هو اللي سميتو تكست اي دي بي سي. كليكي بوطون دروا كريي. دونك غنمشيو للبروجي فورمولار، فورمولار شارجي اف اجو بون كوموند. غنقلبو على لو شون ديال الكلي بريمير هو تكست اي دي بي سي. كليكي عليه دو فوا باش منبقاش نعاود العمليه كل مره نمشي لهاد الشومان بروجي فورمولار فورمولار شارجي. نكوبي هاد نسيليكسيوني هاد الانستركسيون وندير كونترول سي بور كوبيي. كليكي سور اوكي. نمشي عاوتاني. دونك هذا هو الكريتير، يعني علاش يبحث على غيموديفيي اونيكمون هاد الاي دي بي سي اللي مفتوح. اذا ميزاجور لمن غيديرها لهادو كاملين. اذا كل واحد غنديرو بوحدو. اي دي فورنيسور كليكي عليه اي دي اف ار اس كليكي عليه باليمين ميزاجور ديالو بوطون دروا كريي وندير كونترول في. دونك غنبدلها لهذا نمسح. دونك اي دي اف ار اس نختار لو شون كوريسبوندون اوكي. عاوتاني لا دات الميزاجور غدير لا دات حتى هي نفس الشيء كريي كونترول في بور كولي تكستي دات بي سي. جو كليك سور اوكي. عاوتاني نوم بيس نفس الشيء بوطون دروا في الميزاجور كريي. دابا فين وصلت لو شون ديال من الشون دابا نوم بيس. اذا تكستي نوم بيس اوكي. تيب دو بيس تا هي عاوتاني بوطون دروا كريي كونترول في تكستي تيب بيس. كليكي فيها دو فوا باش كتسيليكسيونا. اوبسيرف بي سي créer CTRL V observe BC OK total hors taxe نفس الشيء بوطون دروا créer CTRL V هذا سميتو توتال ماشي تكستي دونك تي او غادي يطلع سي توتال hors taxe OK توتال TVA نفس الشيء créer CTRL V total TVA. آخر شون هو total TTC créer CTRL V total TTC. Je clique sur OK. Donc les champs اللي غادير لهم لي mise à jour يعني من غادي كليكي على موديفيي بحال هادي اللي ديجا عندي مصايبه. دونك نمشيو لاجور بون ليفريزون. اذا هذا علاش ما شونجيتوش حيت هو كيخرج باغ ديفو. هي 22 كاينه فورنيسور داك كيكون خاوي يعني ملي غنختار شي فورنيسور راه يوقع الميزاجور. اذا خصو يدير لا ميزاجور. نيميرو دو بي سي هي خاويه خصها دير لها الميزاجور. هادي تقدر تموديفيها تردها بون ليفريزون داكوغ. هادي تقدر تموديفيها عاوتاني الديتاي ما تنساش راه حنا كنعمرو الديتاي باش كن اكتواليزيو هاد لي كالكول اللي كاين الفوق. ندخلو كونتيتي والبري باش كنحسبو هاد التوتال حتى هادو خصهم اكتواليزاو يعني خصهم ميزاجور. يعني ملي كليكي على فاليدي اوتوماتيكمون على مثلا نختار شي برودوي مثلا هنا ندخل كونتيتي باغ اكزومبل 3 250 فوالا هي بانت هنا 750. اذا نتا هذا خصو تتوقع له لا ميزاجور. دونك جو كليك سور انو من غيدير فاليدي غيستوكي هاد الكوموند هادي اللي سميتها 22. بالنسبه الروكات اللي موراها دونك قلنا هنا الروكات ديال الميزاجور درناها هادي اللي غادي ديكلونشي لاكسيون ديال فاليدي. من غيكليكي على فاليدي غادي دير له لا ميزاجور ديال هاد لي شون اللي هما مفتوحين. هاد لي شون اللي كاينين في اجو بون كوموند في الفورمulaire اف اجو بون كوموند. Alors, j'enregistre la requête. Donc, on se met R شنو كنا كنسميو update ياك mise à jour هي update ديال لاجو اجو بي سي بون كوموند.
Donc سميتها R update ajout BC. Je clique sur OK. La requête غنسدها définitivement. غادي نافيكتيها البوطون فاليدي. غادي نكليكي على البوطون فاليدي ديال هذا الفورمulaire F4 et je clique sur événement. Sur clic déjà عندي BTN validé. نقط تتابع. نقط تتابع. donc événement. déjà عندي ماكرو هنا فيها بزاف ديال لي زاكسيون. نسي نعاود نرجع. لاكسيون الاولى هي سي. فوقاش غادي فاليدي من غيكون لو شون تكست اي دي اف ار اس يعني لو شون ديال الفورنيسور من غيكون ماشي خاوي يعني ديفيرون لو فيد. نزيد عاوتاني ان اوتر شون نزيد اي لو شون الثاني هو تكست نيم بيس هذا ديفيرون يعني انفيريور سوبيريور لو فيد. alors شنو غيدير اكزيكوتي لا روكيت غيدي ديزاكتيفي لافيرتيسمون ديال لا روكيت. ديما دوك لي روكيت داكسيون بحال لاجو ميزاجور سوبريسيون ديما سبقوا قبل منهم افيرتيسمون نو. اوفرير شنو هي لا روكيت سميتها ابديت بي سي ماشي بي ال دونك غنبدلها ابديت اجو بي سي. ها هي ابديت اجو بي سي. من بعد غادي يفيرمي ليا لا فونيتر. من بعد غادي اكتواليزي لا ليست ولا لو طابلو. سينو يعني في حالة ما كانوا شي شون من هادو خاويين سال لوتيزاتور ما عمرهمش شنو هو الميساج اللي يخرج؟ ميساج اسيي دو رومبليغ. نديرو هنا مثلا هنا سي لاكسيون زون تكست اللي غيكون فيها دونك كتختار لاكسيون زون تكست فيها الميساج. كتب ميساج التعبير اللي بغيتي. هنا ندير جوج ديال لي شون لي شون افيك اس كليون باردون هنا كليون غترجع فورنيسور. خصني نبدل هادي فورنيسور لي شون فورنيسور اي الاخر شنو سميتو نيميرو بيس. هادو هما لي شون لي اوبليغاتوار هادو خصهم ضروري يتعمروا. تيتر دو شون نديرو شون افيك اس شون مونكون. كان واحد غنديرو بلا اس دابا بزاف كاين جوج دونك نديرو هكذا. فوالا غادي انغيستري اي جو كليك سور فيرمي. هادشي هاد ليفينمون راه كان ديجا صايبتو في الفورمولير ديال بون دو ليفريزون. اجو بون دو ليفريزون هو نفسه هي كنبقى نبدل غير كنشونجي الاسماء ديال لي كونترول وبعد كنزيد ولا كنقص. صافي دابا عندنا كلشي خدام دونك كنجربو دابا. غنكليكيو على افيشاج مود فورمولير. فوالا عطاني هنا 21. اذا نختار فورنيسور باغ اكزومبل نختار فورنيسور هو بيست مارك باغ اكزومبل بيست مارك طونجي. نيميرو د بياس ندير مثلا اف شي رقم وصافي 2 3 4 5 6. هنا التيب دو بياس غتبقى سميتو لا دات ما بدلتهاش خليتها لا دات اليوم. يمكن لك تبدلها من هاد الكالندريي. ديتاي دو بي سي نمشيو لونغلي الثاني دونك ريفيرونس دارتيكل اختاروا باغ اكزومبل ايباد باغ اكزومبل ايباد هذا. كونتيتي ناخذ باغ اكزومبل جوج. لو بري سي 9500 9500. فوالا ها الكالكول كيتجينيرا حتى الفوق كيتبدل في التوتال اور تاكس و تي في. نزيد عاوتاني واحد اخر نزومي ليكم باش تشوفوا. دونك جو كليك سور هنا ناخذ مثلا هذا اللي تحت من ايباد دونك ماك بوك. كونتيتي ندير 3. لو بري باغ اكزومبل هو 7000 7000. غندير اونطري الكالكول كيتجينيراو الراس ماهو عطانا 40000 اور تاكس. الوغ نرجع للانفورماسيون نحاول نتعمد ندير هاد النيميرو د بياس خاوي اولا فورنيسور نخليه خاوي. فورنيسور نخليه خاوي مالس. من غندير فاليدي غيعطينا داك الميساج ديال essayez de remplir les champs fournisseurs et numéro de pièce.
جو كليك سور اوكي. دونك خص ضروري هنا يعمر فورنيسور. دونك فورنيسور نخليو بيست مارك. دونك ملي غندير اوكي غنلاحظوا هاد النيميرو 21 ها هو غيتسجل ليا في لاطابل ديتاي البال باردون ديتاي في لاطابل بوند كوموند، والديتاي ديالو كيتسجل في لاطابل دي تي ديتاي بي سي. الوغ جو كليك سور فاليدي. فوالا هي 21 تسجلات هانتا كيما كتشوفوها. انا كنزومي ليكم ها 21. ها التوتال اللي خرجنا دابا 40080 8000 الأورت تيفيا و 48. الا كليكيتي على البلوس ديالو غادي تلاحظوا ها هما لي زارتيكل اللي تسجلوا. اولا تمشي لا روكيت ديالك، هاد لا روكيت اللي سميناها ديتاي بي سي. ها هي ديتاي بي سي، كليكي عليها دو فوا. ها هي لا كوموند رقم 21، ها لي برودوي ديالها، ها الكونتيتي، ها المونطون اور تاكس، ها هما الحساب ديالها. دونك 19000 و 21000 هي اللي كتعطي 40000 في التوتال. تري بيان. هادو كيفاش غنعمروهم بالنسبه لي كوموند القدامين، كيفاش غنعمرو لهم توتال اور تاكس تيفيا و تي تي سي بحال اللي درنا ديك المره في البوند ليفريزون. سي لا ميم شوز. غادي نكري واحد لا روكيت اللي غادي تسجل ليا اول حاجه غادي تحسب ليا المجموع ديال لي بوند كوموند، لا سوم ديال اور تاكس و تي في و تي تي سي. دونك نسد هاد لا طابل هادي. بعد غادي نكي سيو كرياسيون دو روكيت. غادي ناخد لي دوني ديالها من روكيت. غنكليكي على روكيت هي ديتاي بي سي، كليكي فيها دو فوا نسدها. نختار غير الشون اي دي بي سي، كليكي فيه دو فوا ونهبط شي شويه بلاسونسور. وهاد الثلاثه هادو مونطون اور تاكس، مونطون تي في ا اي ام تي تي سي، هاد لي شون هما اللي غنحسب بهم المجموع. دونك من بعد اختاريت هاد ربعة هاد لي شون اي دي بي سي ام ار تاكس ام تي في ام تي تي سي. غنكليكي على البوطون سيغما هذا توتو وغنبدل لوبيراسيون ديال كل واحد. بالنسبه لاي دي بي سي غتبقى روغروبمون. المونطون اور تاكس غادي نبدلها بالصوم، روغروبمون باغ صوم. ام تي في حتى هي ترجع الصوم اي صوم. بالنسبه لام تي تي سي ملي كدير اكزيكوتي كتعطيك ريزولتا ديال كل وحده عندها الصوم ديالها. ها مجموع ديال كاملين هي تدير 21000 21 عطانا 40000. دابا خصني نكري بها اون طابل هادي. دونك هادي غتكري لي اون طابل. غنرجع لافيشاج مود كرياسيون. غادي نجي هنا البوطون في تيب دو روكيت غنختار تي كرياسيون دو طابل. غنعطيها شي سميه باش نعقل عليه. طابل غنسميه باغ اكزومبل تي تيري 8 توتال بي سي بون كوموند. اوكي صافي. دابا غنكزيكوتي لا روكيت. غادي تسجل لي هاد لي دوني ديال هاد لا روكيت. غتكري لي لا طابل اللي سميتها. غنكليكي على اكزيكوتي هي الفوق. كليكيت على البوطون اكزيكوتي يقول لي فوزالي كولي 21 لين. غنكليكي على وي. صافي هاد لا روكيت غنسدها. ما بقيتش عندي بها الغرض. غندير فيرمي نو. غنلقى لا طابل هي تكريات، هي سميتها توتال بي سي. هي كليكي فيها دو فوا. هي لا طابل اللي فيها لي دوني اللي غادي نريكوبيري بهم لي زانفورماسيون ديال التوتال ديال الاور تاكس و تي في ا و تي تي سي. غادي نسجل وندير نسد هاد لا طابل. دابا نكري روكيت اللي غدير ليا الميزاجور ديال لا طابل بوند كوموند. كرياسيون دو روكيت. غادي نختار لا جوج ديال لي طابل. لا طابل الاولى هي بوند كوموند ولا الطابل الثانيه هي توتال بي سي. ها هي توتال بي سي. ديجا لا غولاسيون كدوز بيناتهم اوتوماتيك. في حاله ما كانش كتجر هذا عند هذا، كتجليسي هذا عند هذا. الوغ شنو لي شون اللي غيوقع عليهم لا ميزاجور؟ غنسيليكسيونيهم ثلاثه. كاينه توتال اور تاكس، توتال تي في ا ديال بوند كوموند ماشي ديال توتال بي سي، توتال تي تي سي. الوغ من بعد غنبدل التيب دو روكيت. غندير الميزاجور. ها هي من هنا الفوق. الوغ الميزاجور ديال توتال اور تاكس غيجيبها من هاد لا طابل هادي اللي سميتها تي توتال بي سي. الوغ غنكتب اسم د لا طابل. نكبرها لهادي تي تيري تي وحده اخرى توتال بي سي. هذا الاسم د لا طابل كدير موراه علامه تعجب
اسم ديال لو شون هو somme de m hors taxe. كليكي لي دو فوا. نفس الشيء بالنسبة توتال تي في نكتب تي تيري توتال بي سي علامة تعجب somme de mt TVA. آخر شون ديال توتال تي تي سي غندير اسم د لاطاب تي تيري لويت تي وحدة أخرى توتال بي سي علامة تعجب اسم لو شون هو ام somme de mt TTC. فوالا هما كاملين غيبانو ليكم. انا كنكبر توتال اور تاكس ديال لا طابل بون كوموند هذا غيجيب له تحديث ديال المعطيات ديالو من هاد لا طابل هذا اللي سميتو تي توتال بي سي. فوسط منو كاين ان شون سميتو سيم سوم دو ام تي اور تاكس. نفس الشيء بالنسبه TVA وبالنسبه تي تي سي. غادي نيكزيكوتي لا روكيت. كليكي لا اكزيكوتي غيقول لي vous allez mettre à jour 21 lignes. غنكليكي لا وي صافي العمليه دازت. نسد هاد لا روكيت غندير نو وغنمشي لبون كوموند. غنلاحظ ها هما تزادوا لي كالكول. فوالا ها هما كيما شفتو ها هما درنا لا ميزاجور بالنسبه لي كوموند اللي كانوا قدامين اللي ما كانوش فيهم هاد لي طوطو بثلاثه. فوالا كنتمنى تكونوا فهمتوا. حاولوا تعاودوا هادشي هذا. اللي ما فهمش لا كونسيبسيون ديال الفورمولير يرجع للدرس ديال فورمولير اجو بون ليفريزون راه هو هذاك اللي خديتو الموديل ديالو. يعني تما كنت كنشرح لي ديتاي كيفاش علاش درنا هادي ودرنا هادي. اذا هذا غير كيشبالو دونك اضطريت انني نبدل غير لي فورمول. الفورمولير ديال اجو البون كوموند. Je clique sur enregistrer et je ferme. ونشكركم. حاولوا تعاودوا هادشي هذا. اللي ما فهم شي حاجه يتواصل معايا. يلا تبارك الله عليكم.